سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والآثام ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والآثام ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، أوصلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم فرج كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، ويسر أرزاق المسلمين، وفك الحصار عن إخوتنا المحاصرين. اللهم فك الحصار عن أهلنا في أرض غزة يا رب العالمين. اللهم فك الحصار عن جميع المسلمين في كل مكان يا كريم. آمين. اللهم يسر أمرهم، واغفر ذنبهم، وارحم ضعفهم، واجبر كسرهم، وتول أمرهم، وكن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر نساءهم، ونج رجالهم، وسدد رميهم، وسدد رميهم وسهمهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم أطلق سراح أسرانا المعتقلين. اللهم أعدهم إلينا سالمين غانمين آمنين مطمئنين، ببركة هذا الشهر الفضيل، وببركة هذه الليلة المباركة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. نسألك اللهم علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولسائر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا يا رب العالمين، تقبل منا الصيام والقيام والدعاء، واجعلنا من عتقاء هذا الشهر الفضيل. يا الله يا الله يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المنن الجسام، أدخلنا الجنة من باب الريان ببركة النبي العدنان. اللهم تجاوز عنا يا رب العالمين، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار على الوجه الذي يرضيك منا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وكرمك وعطائك يا رب العالمين. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع به عنا النقم. اللهم يا كافي يا مكفي يا عالم السر والمخفي يا الله يا الله يا الله نسألك بجاه طه وياسين وآية الكرسي أن تكشف عنا شر كل شيء يمشي من إنس وجن وطير وثعبان ووحشي يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم اجعلنا ممن يرضى بالمقدور ولا يميل إلى دار الغرور ويتوكل عليك في جميع الأمور ويستعين بك في نكبات الدهور. اللهم إنا نسألك يا حنان يا منان يا ديان يا ذا الجلال والغفر يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المنن الجسام يا رب يا رحمن. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعفو والغفران عما كان من الذنوب والعصيان. اللهم أقم دولتنا الإسلامية واجعلها دولة قوية تحكمنا بكتابك يا رب العالمين وهيئ لنا قائدا مؤمنا رحيما يأخذ بيدنا إلى الطريق المستقيم. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وداو جرحانا وعليك بمن ظلمنا وآذانا وارفع درجاتنا وشتت شمل عدونا وارفع رايتنا وثبت أقدامنا واجمع شملنا ووحد صفنا وكلمتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل توبتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا
حجتنا، واهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم يا موضع كل شقوى، ويا سامع كل نجوى، ويا كاشف كل بلوى، يا عالم السر وأخفى، يا صارف كل بلية، يا من حوائجنا عنده مقضية، يا من نجيت إبراهيم من النار، ويا من نجيت موسى من الغرق، ويا من رفعت عيسى إليك، ويا من نجيت يونس من بطن الحوت، وحميت نبينا بخيط العنكبوت، واصطفيته في الملكوت. نجنا من كل فاجر وطاغوت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بمعاقد العز من عرشك، وبمنتهى الرحمة من كتابك، وباسمك الأعلى، وباسمك العلي الأعلى، وبكلماتك التامات، وبإشراق وجهك الكريم، أن تفرج عن أهل فلسطين يا رب العالمين. اللهم فرج عن أهلنا، اللهم فرج عن أهلنا في بيت المقدس يا رب العالمين. اللهم فرج عنهم في الضفة الغربية وفي قطاع غزة، ووحد أمتنا الإسلامية في كل مكان. احقن دماء المسلمين في أرض اليمن، واحقنها في أرض العراق وفي بلاد الشام، ويسر أمور إخوتنا في أرض الأردن يا رب العالمين. اللهم ثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم يسر أمورهم، وأذهب عنهم الهم والغم والبلاء والوباء والرياء والنفاق والحسد والشقاق وسفك الدماء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك النصرة والعصمة والرحمة والنعمة، ونعوذ بك من الفتنة والمحنة. اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائك أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره، والقبر خير بيت نعمره، واجعل ما بعده خيرا لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك النجاة يوم الحساب، والمغفرة يوم العقاب، والرحمة يوم العذاب، والرضا يوم الثواب، والنور يوم الظلمة، والري يوم العطش، والفرج يوم القبر، وقرة عين لا تنفد، والفسحة والسرور، وجازيا بالإحسان إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وإلى أعلى درجاتك سابقين. انقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، ونجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من دعاه المذنبون فوجدوه قريبا، ومن قصده الزاهدون فوجدوه حبيبا، ويا من استأنس به المجتهدون فوجدوه مجيبا. إلهنا ومولانا، هذا مقام من لاذ بك واستجار بمعرفتك وألف محبتك، فيا إله القلوب وما تحويه من جلال العظمة، احجبنا عن القاطعين لنا عنك. اللهم اجعلنا هداة مهديين، واجعلنا أهل بيت صالحين، وفقهنا في الدين، واجعلنا أئمة للمتقين يا ذا الفضل العظيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم اجعلنا من
وسالك فأعطيته وتضرع إليك فرحمته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا غما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عيبا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها خير إلا قضيتها يا رب العالمين. إلهنا ومولانا، قد حضرنا إلى بابك ونخنا مطايانا في حضرة جنابك. اللهم إنا جئنا إليك تائبين، فاغفر لنا ولا تردنا خائبين. نسألك ألا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل صالح مبرور، وتجارة لن تبور. وارحمنا في جميع الأمور، واغفر لنا يا غفور، وارحمنا يا شكور. اللهم اجعلنا يا مولانا في هذه الساعة المباركة ممن دعاك فأجبته، وسالك فأعطيته، وتضرع إليك فرحمته، وإلى دارك دار السلام أدخلته بعفوك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. نتوجه إليك من هذه الرحاب الطاهرة أن تطهر مسجدنا يا رب العالمين. فرج كربنا وارحم ضعفنا واجبر كسرنا يا كريم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل، ومن الجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا تقبل منا واقبلنا وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وسامحنا، وعلى الإيمان الكامل والسنة توفنا وأنت راض عنا يا كريم. تقبل منا يا كريم، تقبل منا يا كريم، ببركة القرآن العظيم والنبي الكريم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر.